زخبركا تقالي جنرال يوهانس ولا جورجس لعلوها مرارحة سراوي تقراي وأن أزازي جنبار دوب زخبركم لعلوها مرارحة أرمع سران كلتن زخبركم ملا أولاد نام مرارحان أرمع سران كلتن تاريخ وعلوتات تقالي أرمع سران كلتن زفلت انزي ذكرن أفتحلوف نايس أبان ناي مختن أوان كابسن ناي نبوء جميرو كابن اشتوي أهدوتات دحاربون نافتح زوي بس إحواز الله بأرم درجات سكعز ودب أو كلهم عودو وقعت بس كلهم نايس انت تحيلتات كلهم عينت تفتراون سب سرحن بدهوتات مكيتو كور واقع خفيلو حزب تግራይ كامل لاس انتت ادحينو صلاتنا تجديدهم كاول لعلي زي يقصل مهانهم ارغاغيصنا وعل بريتوريا كفصم كاو زغورو اهرتا سراويت تግራይ حدا دحري مختام وعل بريتوريا وانتخونه هلواتن دعنتن استقراي مليئو حسي كونن جنا عمام لنا جنا الأخل لنا أبتحتي وررتي حزوم مكران سقاين زركب زلو هزبنا حاراي وسن لو ألا وجزات مريت تقراي أي ترقاقسن زيهم أبشتهم شعز نوصحهم ولا بزعات أقمات هلونا نابرانا حماق يكون كم سراويت كمالو لنا زقبهم كلهم يتمالو لنا دليتاتنا سأقماتنا تحتي دليتنا تقراي سريعنا كنس أورمو سلز قباء كاو زخف أمكراون سلز حلفنا حزون سكعتنا مجرشا شتو نوقعو حزب تقراي ملو هلون رقاقيسو لو ألاونت حزب تقراي ترقاقيسو تمزابلتن تسددتن وقناتنا نعم مربطن بكساعد من لسو لأخوة لنا أيلو عم مسرعو زركب أرمي عم مسرعو زركب تقادا لاي زي ما وقس بمقار دحري وعلي بريتوريا كم تزقل زنوري أو كلهم كبابتات تقراي مدبنيا بوليس يشوفونه سراويت كشوفونه ملشا ذي يشوفونه سراويتهم كشوفونه حزبنا وحس سلام سطان يقبو سلام رقاتن كفتر يقبا تباهيلو أرمع سران كلتن ما نخل التعامل سأكل أو كتمام قلن كباويون نايز ختم سلام سطان وحسن مقبار قبو نافس أمزمسن زركبن أحدي زيتنا خيرنا هم نأصل من مترطر يول أب سراوي زلو بزحات حتوتات له سقماتون له درجة بدرجة فتحوا زقبو حتونا يتفتحون أنا براس أجمل لنا كن سماع يقبلنا ناتوهل لنا تنكوه للو لازم أنت خنة أبز حلف يخلط على السلسلة تكمتي وحدات أرمي عسران كلتنا أولاد نابز رجاوز يوم دمس أنا أسمع له حتى أنا أفتح له زبيلي لهم زسمعوه أجندة حيزم تحتوه لا كل سراوي تحتوه أنا أبراش شكر لنا أنا مهيات أجمل لنا أبيت سبنا ونس أجمل زبل حتى ذات موجس بمقار أقولنا وصيحة استرأي تكبرات أو حزبنا فترة عنتو أو سراويتنا زحدرو ملأختي نسأل أتانا ما ضعبوا لبتري نقص الأخنا ونفترة عنتو تائب حتونا فتحاوي ديمقراطياوي كمل لس قبوه كوه للون زي قبوه بقوان فتح زنورة قباء ولا بانتغنى استعطق عيلي أبصر قاوزيو سلفك سمع من قدك عصي كابنا من كتاقاقل
ግቡእ ኣይነበረን ኣይግባእን ዝብል መድረኻት በረጅመንት ደረጃ በክፍለ ሰራዊት ደረጃ በኮር ደረጃ ኢሉውን በአርሚ ደረጃ ትሕተናውን ወይኑ ተካይዳናውን ክእረም ዝግብኦ ክእረም ክንክተሎ ዝግበአና መንገድን አንፈትን እውን ክንክተል ስለ ዝግበአና ሕፂርና ንገምግሞ እንታይ ማለት እዩ ብዝብል በብደረጅኡ እናተማያጠሉ ዝቐነየ መድረኽ እዩ ስለዚ እሱ ተጠቃሊሉ ናይ ክፍለ ሰራዊት ናይ ኮር ሎማዓንቲ በአርሚ ደረጃ እቲ አጀንዳ እሱ ንምጥቕላል ዝተፀውዐ መድረኽ እዩ ስለዚ ናይቲ መድረኽ አካይናታ ዝኸውን እንታይ እዩ እቲ ብክፍለ ሰራዊት ብረጅመንት ብኮር ዝነበረ መድረኽ ሕፅር ኣቢሎም ሪፖርት ከቕርቡልና እዮም እዞም ኮር ኣዘዝቲ ድሕሪ ናይ እዞም ኮር ኣዘዝቲ ሪፖርት ምቕራብ ከም ኣርሚ ኸ እንታይ ማለት እዩ ዝብል ነገር እውን መጠቓለሊ ዝመስል ሓሳብ ክነቕርብ ኢና ኣዛዚ ግንባር ደቡብ ኣብ ማእኸልና ተረኺቡ ስለ ዘለዎ ተጋዳላይ ዮሃንስ ወልደጊዮርጊስ እውን እቶም ሕቶታት ሰራዊት እንታይ እዮም ዘይተፈትሕሉ ናተንከባለሉ ዝፀንሕሉ ምክንያት እውን ሕዚ ንምፍታሕ ተሓሲቦም ዘለዉ እንታይ እዮም ምስ ኣጠቓላሊ ልኡኽ ናይ ሰራዊት ምስ ሕልፉን ህልውን ኩነታት ኣርሚ 22 ኣመልኪቱ መልእኽቲ ከሕልፈልና እዩ እቲ ናይ መጀመርያ መድረኽና ዝኸውን ግን እቲ በብኮሩ ዝተኸየደ ገምጋም ሕፅር ዝበለ ሪፖርት ከቕርቡልና እዞም ኮር ኣዘዝቲ በብተራ ናብ መድረክ ክፅውዕ እየ ናታቶም ሪፖርት ድሕሪ ምስማዕ ከምቲ ዓንቶ ዘልክኹም ናይ ኣርሚ ሓሳብ እውን ቀርብ ብድሕሪኡ ናይ ግንባር ደቡብ ኣዛዚ ዮሃንስ ወልደጊዮርጊስ እውን ከም መጠቃለሊ ሓሳብ ከቕርበልና እዩ ስለዚ ሕዚ ብቐጥታ ናፍታ ናይ ኮር ኮማንድ ሪፖርት ከነኣቱ ኢና ይቐኒየለይ ክብሪ ይሃበለይ